لوحة طبيعية رائعة تولدت عبر سنوات وقرون من التغيرات ليتشكل ذلك الجمال الساحر على هيئة روافد صغيرة تصب فيها مياه الأمطار التي تتساقط على التلال المحيطة عبر عصور وأزمنة لم يمسسها فيها بشر. إنها محمية وادي دجلة الطبيعية، موطن الجمال والسحر، فبين وديان مكسوة بالأعشاب التي ترويها مياه جوف الأرض، وفي قلب منطقة زهراء المعادي الحالية، تكونت محمية وادي دجلة على هضبة من الحجر الجيري من عصر الأيوسين، حيث كان البحر المتوسط يغطي المنطقة قبل أن تتجه مياهه إلى الشمال، فيترسب الحجر الجيري الغني بالحفريات البحرية ليكون عددا من الأودية الممتدة من جهة الشرق، لتظهر تلك المنطقة وتمتد من جهة الغرب بطول حوالي 30 كيلومترا بصخور الحجر الجيري التي ترسبت في البيئة البحرية بالصحراء الشرقية. محمية وادي دجلة يبلغ ارتفاعها عن جانبي الوادي 50 مترا تقريبا، والتي تم تعريفها في عام 1993 بأنها بيئة ذات طبيعة جغرافية خاصة في مصر لا يوجد مثلها، ولكونها غنية بمجموعة كبيرة من الكائنات الحية، من الثدييات مثل الغزلان والتياتل والأرانب الجبلية والثعلب الأحمر والفأر ريشي الذيل والبيوض والفأر أبو شوك والخفاش أبو ذيل الصغير وغيرها، فقد تم اعتبارها كغابة طبيعية مفتوحة. ومن ملايين السنين التي تشكلت خلالها محمية وادي دجلة راسمة تلك الصورة الفنية البديعة، وحتى الآن فإن البشر يعتبرونها ملاذا لهواة السفاري والمغامرات وحياة العزلة وسط الجبال، ولمن يشتاق إلى طبيعة صحوة وجمال خلاب، في محمية للطبيعة والحيوانات والعوامل التي غيرت تكوين محمية وادي دجلة، وما غيرت كونها آمنة للبشر.